هذه القصيدة لأخينا الفاضل عبد الملك العميسي في فضل مكة والعمرة والحنين لها. أداء خالد الضبيبي. هي مكة غنت بها أشعاري، هات الحديث بوصفها يا ساري. في ذكرها يا صاحي أبرد خاطري، فلذكرها قد صار من أذكاري. هي مهبط الوحي الكريم، وحبها في الشرع جاء عن النبي المختار. أسرت فؤادي فالغرام يحثني سعيا إليها رغم بعد دياري. فتركت أهلي والبلاد وصبياتي، وأتيتها متذوقا أسفاري. لم ينهاني عنها الهناء ونسواتي، كلا ولا فقري ولا إعساري. أضحت خيالا لا يفارق طيفها قلبي، وسارت تحتوي أفكاري. يا ليتني دوما أعيش جوارها، أو في السماء طيرا من الأطيار. يا قبلة الرحمن أنت المبتغى، ولا أنت حقا منتهى أوطاري. فيها الصلاة تضاعفت حسناتها بمئات ألف جاء في الآثار. تالله ما أحلى الطواف بصحنها، بثياب بيض لبسة العمار. متفائلا محو الذنوب وسترها، بل طامعا في رحمة الغفار. يا ربي ضاعف أجرانا وصيامنا، بدخولنا الفردوس دار قراري. وأقبل الحجر الكريم تأسيا بنبينا المبعوث بالأنوار. فيها المقام وزمزم هو ماؤها، بئر لبرء السقم والأضرار. فيها الصفا يا ربي صف قلوبنا، وبمروات يا ربي اروي أواري. وحلقت رأسي راجيا ومؤملا بتساقط الآثام والأوزار. يا ربي وفقني وأصلح نيتي، وأذق فؤادي لذة الأسحار. واستر عيوبي واجعلني دائما من وفدك الحجاج والزوار. واقبل إلهي عمرتي زدني بها قربا، يقيني من سعير النار. ثم الصلاة على النبي المجتبى، خير الخلائق صفوات الأبرار.